السلام عليكم. معاكم دكتور محمد مصطفى حسني. بكلمكم تاني النهاردة إن شاء الله عن موضوع جديد، والحقيقة ردود الأفعال والحمد لله على الصفحة كانت يعني أكتر من ممتازة، وبصراحة فاقت التوقعات. يعني الواحد ما كانش متوقع إن رد الفعل يبقى بالحجم ده، وإن بفضل الله يبقى فيه متابعين للصفحة بالعدد ده. احنا وصلنا النهاردة تقريبا ل 18,000 لايك أو متابع أو فولور، وده رقم كبير لان الصفحه طبعا صفحه طبيه، والغرض منها التوعيه الطبيه، وان احنا نعرف الناس كل المعلومات اللي حوالين عظام الاطفال، ونفهمهم يعني ايه مشاكل عظام الاطفال، ونبتدي يبقى في معلومات طبيه صحيحه وتوعيه طبيه صحيحه للمجتمع وللاهالي والاهل المرضى، يبقى عارفين الكلام ماشي ازاي. برحب بيكم تاني. النهارده هنتكلم عن موضوع اللي انتوا طلبتوه، او اكتر حاجه انطلبت مننا الاسبوع اللي فات، هو موضوع ضمور مراكز الحركه في المخ. ضمور مراكز الحركه في المخ، او اللي احنا بنقول عليه السيريبرال بولسي بالانجليزي، او اللي احنا بنقول عليه المصطلحات العامه او اللي بنسمعه من الناس الكهرباء الزياده، او ان الولد اعصابه مشدوده، او انه عنده متاخر شويه عن زمايله، او انه ما بيقفش في ميعاده، او دي كلها مصطلحات او تعريفات للي احنا بنقول عليه سيريبرال بولسي، او اللي بنقول عليه ضمور مراكز الحركه في المخ. في الحقيقه الموضوع مهم جدا، والموضوع شائع جدا، وعشان كده الطلب عليه يمكن كان كتير جدا، وبرضه بنشوف منه حالات كتير جدا في العيادات. يعني احنا في عيادات عظام الاطفال بنشوف حالات كتير جدا من حالات ضمور المخ ديت، وبنشوف حالات مشاكلها كتير، وبنفضل متابعين الاطفال دول يمكن لغايه نمو العظام، اكتمال نمو العظام، لغايه ما يوصلوا لسن البلوغ. بيبقى عندنا مشاكل في الفتره دي لان العظم بيطول، ولازم بنفس القدر العضلات بتاعتنا تطول، علشان باذن الله ما يحصلش مشاكل في المفاصل، وعشان ما يحصلش لا قدر الله لا قصر وتر ولا حاجه، ولا نحتاج تدخلات جراحيه. فاحنا محتاجين نفهم ايه الموضوع، بنشخصه امتى، اخاف على ابني امتى، ادور على العلاج امتى، ايه المتوقع، هيمشي ولا مش هيمشي. دي اسئله كتير بنتسالها كلنا في العيادات. طيب هو يا دكتور متاخر في المشي، طب هو هيمشي ولا لا؟ طب هو هيمشي طبيعي ولا لا؟ طب هو هيعتمد على نفسه ولا لا؟ هيفضل معتمد عليا طول عمره ولا لا؟ دي كل اسئله يمكن احنا بنسمعها، وكلنا بنواجه الكلام ده كل يوم تقريبا في العيادات، ودي حالات من الحالات اللي للاسف كتير عندنا جدا في مصر، وبدات تكتر الفتره الاخيره. طب ليه بدات تكتر؟ برضو عندنا اسباب كتير بتقول ليه الموضوع بدا يكتر وبدا ينتشر، يمكن اكتر شويه من زمان. بقت في عندنا مشاكل في الحياه الحديثه كترت شويه نسبه حدوث ضمور مراكز الحركه، او اللي بنسميه سيريبرال بولسي الفتره اللي فاتت. فهو في الحقيقه موضوع مهم جدا، ويا رب ان شاء الله نفيدكم بالمعلومات اللي انتم طلبتوها، ونجاوب على كل الاسئله اللي اتسالت لنا الفتره اللي فاتت، ونوعي الناس بمعلومات طبيه صحيحه. يعني ايه المرض دوت، وايه المتوقع منه. ده مش تخلف عقلي، ده مش حاجه بتبقى ممكن تبقى زي عاهه مستديمه تصيب الطفل وتفضل معاه طول عمره وتخليه يبقى منبوذ بالنسبه للاسره او للمجتمع. بالعكس، احيانا بعض الاطفال دول بيبقى عندهم يعني ربنا بيديهم ملكات عقليه او فكريه اعلى من الاطفال العاديين، منها الذكاء، ومنها انه يبقى عنده فوتو ميموري، ان هو يشوف الحاجه مره واحده يحفظها، منها ان نسبه الاستيعاب عنده في بعض الاطفال بتبقى اعلى شويه، الذكاء احيانا بيبقى اعلى شويه، فده بيبقى تعويض من ربنا سبحانه وتعالى للنقص اللي موجود. طيب قلنا هو موضوع مهم، ضمور مراكز الحركه في المخ موضوع مهم، انطلب كتير، وباذن الله هنحاول نتكلم عنه النهارده بالتفصيل. بيحصل كتير، بيحصل كتير. طب بدا يكتر الفتره اللي فاتت. طب هو ايه؟ تعريفه ايه؟ تعريفه ان بيحصل اصابه للقشره المخيه وهي لسه يعني بيحصل. تاني تعريفه ايه؟ تعريفه ان في اصابه للقشره المخيه في طور النمو. يبقى ضمور مراكز الحركه في المخ هو حدوث اصابه لمراكز الحركه في طور النمو. طب طور النمو ده بيستمر قد ايه؟ اللي بيحصل ان ربنا خالق طبقه بتحمي المخ او بتغلفه من بره، بنسميها المايلين شيس. الطبقه ديت او الغلاف الخارجي دوت بيكتمل تقريبا عند سن 4 سنوات. يبقى اي اصابه تحصل لمراكز المخ او مراكز الحركه في المخ قبل سن 4 سنوات ممكن تعمل لنا ضمور الحركه اللي احنا بنسميه سيريبرال بولسي. طيب هو ايه اسبابه؟ يعني احنا عرفنا خلاص هو بيحصل ليه. بيحصل لان مراكز الحركه اللي موجوده في القشره المخيه بيحصل لها اصابه، والاصابه دي بتبقى عن طريق انه مش واصل لها التغذيه الكافيه، عن طريق انه مش واصل لها اكسجين كافي في فتره ما اثناء النمو، سواء والطفل في رحم الام، سواء والطفل اثناء الولاده او بعد الولاده. يبقى ممكن السيريبرال بولسي او ضمور الحركه يحصل لطفل طبيعي بعد الولاده، ممكن طبعا يتولد طبيعي، الحمل يبقى طبيعي والولاده طبيعيه، ويحصل له بعد كده ضمور حركه في المخ، وهنقول الاسباب. طيب هو ممكن الطفل يبقى في الرحم طبيعي واثناء الولاده يحصل له ضمور حركه، ممكن طبعا. وممكن الطفل من الاول خالص نكون عارفين انه عنده مشكله، وان هو هيتولد وعنده ضمور حركه وهو ساعه الولاده. ده طبعا بنعرفه بالحاجات الجديده، بالسونار الجديد وبالفور دي حاجات كلها المفروض ان احنا نتكلم عليها. اسباب ضمور الحركه يبقى هو حدوث اصابه عن طريق نقص الاكسجين او عدم وصول التغذيه الكافيه لمراكز الحركه في القشره المخيه قبل ما يحصل لها تمام نمو، اللي هو عند سن 4 سنين. لو حصل ده بيحصل عندنا اللي بنسميه ضمور الحركه او الكهرباء الزياده او شد العضلات او. طيب اسبابه ايه؟
اسبابه اثناء الحمل الحقيقه كتير جدا، وده للاسف بقينا بنشوفه برده كتير جدا. بالنسبه للسيدات الحاملات، لو حصل عدوى جامده، لو حصل حاجه زي التوكسوبلازما، لو حصل لا قدر الله التهاب مثلا سحائي، لو حصل لا قدر الله ان كان في صديد في الجسم بنسبه عاليه، كل الحاجات دي بتتنقل للطفل عن طريق الرحم والمشيمه، وبالتالي بتوصل للطفل وبتعمل لنا نقص الاكسجين اللي بيؤدي في الاخر لضمور مراكز الحركه. يبقى احد الاسباب ان الام نفسها فتره الحمل تتعرض لامراض قويه جدا او تعمل لنا مشاكل شويه. دي الموضوع الاولاني. الحاجات الثانيه طبعا منها التوكسوبلازما والروبيلا، ومنها طبعا اللي هو الزهري او السيفلس برضه بيعمل نفس الكلام، وبرضه الاطفال دول بيبقى بنسبه عاليه عندهم ضمور مراكز حركه في المخ. يبقى العدوى للام الحامل، ادي واحد. طيب الام الحامل هنفترض انها بتشرب في خمور. الخمور من احد الاسباب اللي بتقلل اللي الدم ما يوصلش كويس او الاكسجين ما يوصلش كويس للقشره المخيه. فالسيدات اللي بيشربوا خمور في فتره الحمل برضه الاطفال بتوعهم او الاطفال بيكونوا معرضين، او الجنين بيكون معرض ان يحصل له ضمور مراكز حركه. غير الكلام ده اللي ابتلينا بيه الفتره اللي فاتت، الادمان او المخدرات او المواد المخدره بشكل عام، الهيروين والكوكايين والدراجز او الادويه اللي ممكن تتاخد وتكون لا قدر الله بتاثر على توصيل الدم او نسبه الاكسجين في الدم، كل الكلام ده بيتنقل للطفل وكل الكلام ده بيأثر عليه. بس السيدات الحاملات ويا سلام لو بتدخن، نفس الكلام. التدخين في الحمل مضر جدا. طب انا اتعودت عليه، انا واخده عليه، انا مش عارفه ابطله، الكلام ده كله ممكن نسمعه، والكلام ده كله يبقى هم عارفين عواقبه، علشان لما الطفل يجي له اصابه زي ديت ما تبقى هي عارفه ان هي السبب في الاصابه دي. يبقى والام حامل ممكن يحصل لها عدوى، ممكن تكون بتشرب حاجه، ممكن تكون بتشرب سجاير مثلا، وده بيأثر على الطفل او بيأثر على الجنين، حتى لو هي باسف سموكر او قاعده في حته فيها دخان، او جوزها بيدخن وهي قاعده معاه في نفس الاوضه او في نفس المكان او مكان مقفول، ده برضو بيؤدي الى نسبه الاكسجين اللي واصله للمخ قليله شويه، وبالتالي الطفل ممكن يبقى عرضه انه يحصل له ضمور في مراكز الحركه. طيب هنفترض ان الحمد لله الحمل كويس واكتمل الحمل. ايه تاني ممكن يخلي لنا الكلام ده؟ ان الطفل يتولد بدري. البري تيرم او الاطفال الحديثي الولاده اللي بيتولد قبل ميعاده، او اللي هم 7 شهور، او بيتولد مثلا قبل اكتمال ال9 شهور، دول برضو بيبقى عندهم عرضه اكتر انه يحصل عندهم القصه بتاعه ضمور مراكز الحركه. ايه كمان؟ ان يبقى عندي مشاكل اثناء الحمل، ويبقى عندي مشاكل مثلا في المشيمه، تكون المشيمه مش في مكانها الطبيعي، يكون كميه الدم اللي واصله لها مثلا كميه غير طبيعيه، يكون ده حمل متكرر او حصل اكتر من مره، وضع المشيمه مش مظبوط وما بيوصلهاش دم كفايه، او بيحصل ثريتند ابورشن، او تبتدي المشيمه تتحرك مكانها وبالتالي تبعد عن جدار الرحم شويه، فكميه الدم اللي واصله لها تبقى اقل شويه، فده برده بيعمل نسبه اعلى من ضمور مراكز الحركه. ايه تاني؟ لو الطفل وهو في الرحم اتلف عليه الكورد او لف عليه الحبل السري، ده برده بيؤدي الى انه برده بيخنقه شويه، بيقلل كميه الاكسجين اللي واصله للمخ، وبالتالي برده بيعمل لنا ضمور في مراكز الحركه. ايه كمان؟ لو هم توين، لو هم توأم او تريبلت او 3 اطفال او اكتر، كل الاطفال دول بيبقى نوعا ما كميه التغذيه اللي واصله لهم اقل من الطفل الطبيعي، لما وزع على واحد غير لما وزع على 2 و3 و4، وبالتالي برده بيبقى نسبه السي بي او نسبه ضمور مراكز الحركه في الاطفال دول اعلى من الاطفال الطبيعيين شويه. وده طبعا اتكرر الفتره اللي فاتت ويمكن زاد شويه مع وجود الحمل الحقن المجهري، ومع وجود المحفزات للحمل اللي بتخلينا يبقى عندنا التوائم 2 و3 و4 و5. ربنا يعافي الجميع وان شاء الله كلهم يبقوا كويسين. كل ده زود نسبه حدوث السيربرال بولسي او ضمور مراكز الحركه في المخ الفتره اللي فاتت. يبقى عندنا اسباب كتير قوي اثناء الحمل واسباب كتير قوي اثناء الولاده. طيب هنفترض ان الحمل كان طبيعي، الولاده كانت طبيعيه، كمان لو احنا بنولد نورمال، لو بنولد طبيعي، هو الدراسات بتقول ان الولاده الطبيعيه زي الولاده القيصريه بالظبط في نسب حدوث الضمور المخ، ولكن لو انا بولد في البيت وبتولدني دايه ومش عارفه ان الطفل مخنوق او مش واصل له اكسجين او ما بتعدش نبضات القلب او ما بتسمعش صوت الجنين او ما بتعدش القلب بتاعه ومش عارفه البلس بتاعه ماشي ازاي، يبقى انا عندي خطر، وعندي برده ممكن الطفل يتزنق وهو نازل او يتاخر في النزول، وساعتها برده يبقى عرضه اكتر انه يحصل له ضمور في مراكز الحركه في المخ. ايه كمان؟ الطفل اتولد طبيعي والحمل كان طبيعي، ونزل الطفل الفتره الاولانيه جات له حمى جامده جدا في اول شهر او اول 4 اسابيع. في الفتره دي بيبقى برده المخ حساس جدا ولسه ما طلعش للطبيعي وما خدش قوته وما حصلوش المايلينيشن او ما حصلوش اللي احنا بنسميه النمو الطبيعي، وما حصلوش ان هو بقى كامل النمو بتاعه. في الفتره دي بيبقى المخ حساس قوي ولسه ما جاتش الطبقه اللي قلنا عليها طبقه الحمايه بتاعته، ما اكتسبهاش لانه لسه ما تمش ل4 سنين، وبالذات في الشهر او الشهرين الاولانيين لو حصل عدوى جامده جدا بنبقى قلقانين جدا انه يحصل لا قدر الله ضمور في مراكز الحركه في المخ. عندنا ايه كمان؟ عندنا الحالات اللي بيبقى فيها العمليات، ان الطفل مثلا يكون عنده لا قدر الله عيب في القلب ونازل يعمل عمليه وبيعمل عمليه في القلب في الفتره الاولانيه، وبالذات برده اول شهر او شهرين، دول برده لان تدفق الدم او نسبه ضخ الدم الى المخ بتبقى اقل شويه، الاطفال دول برده بيبقى عندهم نسبه اعلى من ضمور مراكز الحركه في المخ. يبقى العدوى انه لا قدر الله يتعرض لجراحه، انه لا قدر الله يتخبط على دماغه، انه لا قدر الله يقع من الام وهي ماشيه، انه يقع من الام وهي على السرير ينام جنبها وهي بتتقلب زقت وقع على الارض او اتخبط في دماغه، او حد من اخواته بيهزر معاه ضربه على دماغه جامد، كل ده ممكن يؤدي الى ضمور مراكز الحركه في المخ.
لا قدر الله الطفل بيغرق، لا قدر الله الطفل ما خدش نفسه مده طويله، لا قدر الله نام على وشه مده طويله وما خدش نفسه مده طويله، كل ده يؤدي الى ضمور مراكز الحركه، لان الاكسجين اللي واصل للمخ بيبقى اقل من الطبيعي، وبالتالي بتحدث الاصابه وبيبتدي بعد كده المشاكل بتاعتنا بتبان. طيب يبقى احنا عرفنا الاسباب، الاسباب بنقسمها يا اسباب اثناء الحمل، يا اسباب اثناء الولاده، يا اسباب ما بعد الولاده. لو حصل له التهاب جامد جدا، حصل له التهاب سحائي جامد جدا بعد ما اتولد، حصل له دور حمى جامده جدا وقعد في مستشفى الحميات مده طويله، برضه بنبقى قلقانين لان برضه الدم اللي واصل المخ بيبقى قليل. يبقى اي اسباب تؤدي الى ان الدم يبقى قليل ومش واصل المخ بدرجه كافيه في اول 4 سنوات من العمر تؤدي الى ضمور مراكز الحركه في المخ بدرجات مختلفه ومتفاوته. وبنشوف صور كتير جدا للمرض، منها البسيط جدا اللي لا يذكر اللي يمكن ما يعرفوش غير الدكتور، ومن الحاجات اللي لا قدر الله تسبب ان الولد يبقى قاعد في كرسي طول عمره وما يتحركش من السرير، ونفضل دايما متابعينه في السرير وما بنحركوش، وبنقلبه احنا وبناكله احنا وبنشربه احنا وبنعمل له كل الكير بتاعه او الرعايه الطبيه بتاعته. يبقى عرفنا اسبابه، عرفنا ايه هو ضمور مراكز الحركه في المخ، عرفنا مسمياته اللي احنا بنقول عليها، المصطلحات اللي احنا بنقولها في الشارع او البلدي او اللي بنسمعها من الاهالي. ده كل الفتره اللي فاتت اتكلمنا عليه في الحبه اللي فاتوا. طيب عايزين نقول شويه حاجات. طب انا اقلق امتى او اشخص ان ابني عنده المشكله دي امتى؟ انا ابني الحمد لله اتولد طبيعي، نسبه الحمل كانت طبيعيه، رحت للدكتور بتاع الاطفال في الولاده ولدنا كويس، كانت الكلام طبيعي، اتولد الطفل. ابتدي اقلق امتى؟ هو العلامات الطبيعيه ايه؟ هو الولد المفروض يقعد امتى؟ ودي اسئله بنسالها كتير برضو. المفروض يقعد امتى؟ المفروض يصلب راسه امتى؟ المفروض يقف امتى؟ والمفروض يمشي امتى؟ كلام بسيط جدا. هنقول 3 و6 و9 و12. المفروض ان الطفل بيصلب راسه عند 3 شهور، بيبتدي لما اشيله هو بيشيل راسه او بيتحرك معايا براسه. يبقى تقريبا من 3 ل 6 شهور لازم يكون الطفل صلب راسه. دي المعلومه الاولانيه. المعلومه الثانيه القعاد من 6 ل 9. هيقعد المفروض من 6 شهور ل 9 شهور لازم الطفل يكون قاعد، وبسنده الاول شويه وبيقع وبيميل شويه وبعدين بحطه وبعدين يبتدي يثبت وبعدين بيميل لقدام الكفه شويه وهكذا. من 6 ل 9 يكون باذن الله قاعد. من 9 ل 12 بيكون بدا يشد حيله كده وبدا يصلب نفسه، ولما وقفه على رجليه يبقى واقف وثابت ثواني كده وبعدين يبتدي ينزل او يكل، وبعدين يبتدي برده الوقفه بتاعته تتحسن تدريجيا لغايه ما نوصل تقريبا سن السنه. المفروض عند سن السنه باذن الله معظم الاطفال بيكونوا مشيوا، او حوالين السنه بيكون معظم الاطفال ان شاء الله مشيوا. يبقى 3 شهور تقريبا الولد بيصلب راسه عند 3 شهور، من 3 ل 6، القعاد من 6 ل 9، الوقوف من 9 ل 12، والمشي باذن الله تقريبا عند سن السنه او بعد 12. طب ابني مشي بدري الحمد لله، خير وبركه، ده حاجه كويسه. طب ابني اتاخر في المشي، ابتدي اقلق. ابني اتاخر في انه يصلب راسه، ابتدي برضه اقلق وادور. مش لازم يكون القلق ان في حاجه مش طبيعيه، ممكن يكون الطفل نفسه متاخر سنه في العلامات بتاعته، ولكن بفضل الله طبيعي. ممكن تكون اعصابه طبيعيه ولكن هو طبيعي كده. ممكن يكون مكسل انه يقوم يمشي، ممكن يكون مكسل انه يتحرك، ده طبيعي في بعض الاطفال اللي بيبقوا بالذات الطفل الاول مش لاقي اطفال حواليه او محدش بيلعب حواليه فبيتاخر شويه. مش بنقول عشان نقلق، بنقول عشان نبتدي ندور ونكشف عشان نعرف لو لا قدر الله في مشكله. يعني ابني قعدت لغايه سن 6 شهور وما قعدش، خلاص ما عنديش مشكله قوي، بس بلاحظه ببتدي افكر شويه. 6 ل 9 بعد 9 شهور لسه ما قعدش، ابتدي برضو ادور، ابتدي اكشف عند حد بتاع عظام اطفال عشان اعرف. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته لاخواتنا اللي بيتابعونا في ليبيا وفي اليمن وفي غزه وفي سوريا وفي كل البلاد بفضل الله العربيه. شكرا جزيلا لمتابعتكم، بحب اشكركم تاني على الاثراء بتاعكم للصفحه وعلى متابعتكم للصفحه وعلى ان انتم بفضل الله بتعملوا لها شير بنسب عاليه جدا. وبنتكلم تاني اللي لسه داخل معانا النهارده، احنا بنتكلم على ضمور مراكز الحركه في المخ وبنتكلم على اسبابها. قلنا الاسباب وممكن نسمع الحلقه من الاول تاني لما تخلص باذن الله. قلنا التشخيص، قلنا التعريف بتاعه هو ايه اصلا، اسبابه ايه، بتحصل امتى وبيحصل ليه، وقلنا نخاف امتى، ايه العلامات اللي المفروض علامات الحركه اللي المفروض تبان على ابني، بيقعد امتى المفروض، بيقف امتى المفروض، بيصلب راسه امتى، الكلام ده اتفقنا عليه. وهنقول برده ان الكلام ده له اهميه بعد كده في تشخيص المرض نفسه بالنسبه للدكتور وبالنسبه للناس الممارسين حتى لو مش عظام، بالنسبه للممارسين بتوع الاطفال وبالنسبه للاستشاريين الاطفال طبعا هم عارفين الكلام ده احسن مننا، وبالنسبه للجماعه بتوع النساء والتوليد اللي بيشوفوا الطفل يمكن في المتابعات مع الام لازم ياخدوا بالهم من الكلام ده وينبهوا الام. في علامات لو ظهرت على الطفل برده ببقى قلقان منها شويه، ان يكون عنده حور خفيف في العينين او نسبه حول في العينين، دي بتبقى نوعا ما من الحاجات اللي بتقول لنا ان ممكن يكون عندنا اصابه في القشره المخيه، لانها ببساطه بتاثر على العضلات بتاعه العينين وبيبقى التحكم في العضلات مختلف شويه فبيدي نسبه حور او حول في العينين، دي علامه من العلامات. بعض الحالات اللي زي ديت بيكون معاها تخلف عقلي في بعض الحالات، ونسبه يمكن قليله قوي من حوالي 15% من الحالات بيكون معاها نسبه اصابه في المخ، من 15 يمكن 20% في بعض الحالات. دي برده مش كتير، واتفقنا ان بعضهم بيبقى اذكى من الطفل الطبيعي والاي كيو بتاعه نسبه الذكاء بتاعته بتكون اعلى من نسبه الذكاء بتاعه الطفل العادي، ويكون نسبه الحفظ عنده يمكن اعلى كتير من الطفل العادي في بعض الاوقات. فمفيش حاجه ثابته وما هياش قواعد ثابته، احنا بنقول المجمل العام او يمكن الحاجات العامه او المعلومات الطبيه الصحيحه بالنسبه لمرض ضمور مراكز الحركه في المخ. طيب عرفنا اسبابه وعرفنا ايه العلامات اللي احنا بندور عليها وعرفنا ايه التشخيص بتاعه وعرفنا ايه التعريف بتاعه. طيب هنتكلم على ايه انواعه. انواع الحقيقه كتير جدا وفي عندنا كذا تقسيمه للموضوع، ما يهمناش قوي نعرف، ولكن يهمنا نعرف ان هو متقسم التقسيمه بتاعتنا، يا اما الاصابه بتبقى
على التوزيع في الجسم شكله ايه. ممكن تكون الاصابه في طرف واحد، ممكن يكون الاصابه في نص الجسم، ودي حالات كتيره جدا بيكون نص اليمين مثلا الاعصاب فيها او الشد الاعصاب فيها جامد شويه، والنص الشمال مرتخي. ممكن يكون الجسم ككل ولكن الطرفين العلويين بنسبه اعلى نسبه الشد العصبي فيهم اعلى. ممكن يكون الجسم ككل ولكن الركبتين او الطرفين السفليين نسبه الشد فيهم اعلى، فلاقي الولد دراعاته نوعا ما كويسه شويه ولكن رجليه هي اللي يعني متيبسه جامد شويه، وفردها وتانيها بيبقى صعب شويه. وممكن يكون جسمه من فوق لتحت متاثر، وممكن يكون الولد من اول راسه لغايه رجليه متاثر. دي كلها انواع على حسب التوزيع الجغرافي للمرض بالنسبه للجسم. اصابه في ناحيه واحده او في طرف واحد، طرف علوي او طرف سفلي. اصابه في نص الجسم بيبقى واخد النص بالظبط، ايد ورجل في ناحيه واحده. اصابه في النص العلوي بنسبه اعلى من النص السفلي والاربع اطراف مصابين. اصابه في الاربع اطراف ولكن النسبه في النصف السفلي اكتر. اصابه في الجسم ككل بالتساوي بين الاربع اطراف، او اصابه بالمخ كمان وهو متاثر عليه. يعني المخ كمان او الراس كمان ما بتتصلبش، وده اللي بنسميه توتال بادي انفولفمنت، بيبقى كل الجسم بتاع الطفل متاثر. في الحقيقه ده التقسيمه بتاعتنا القديمه او اللي بنحب نشرحها للناس عشان الناس يبقوا عارفينها. الحقيقه بقى كمان في تقسيمه ثانيه احسن كتير، اللي هي التقسيمه بتاعه الجروس موتور فانكشن، اللي بنقول عليها الطفل فين على الكيرف، او فين من الطبيعي، او فين من الحياه الطبيعيه، وانا متوقع له ايه. ودي متقسمه لخمس مستويات او 5 درجات. المستوى الاول بيبقى الطفل الطبيعي بنسبه 100%. يعني عاده الطفل اللي هو المستوى الاول والثاني والثالث في التقسيمه دي هي من 5 مراحل. الاول والثاني والثالث بيبقى طفل بيعيش في المجتمع ويقدر يشتغل ويقدر يطلع ويتحرك. الاولاني بيعيش من غير اي وسائل مساعده، بيمشي لوحده وبيطلع السلم لوحده بيتحرك عادي تماما، ولكن في شد خفيف في الاوتار وفي الاعصاب ممكن الدكتور يشخصه، ودرجات تتفاوت من اول انها تبقى حاجه مش ملحوظه بالنسبه للاهل او بالنسبه لمعظم الدكاتره، لدرجات ممكن لا قدر الله يعني تحتاج بعض التدخلات الجراحيه البسيطه. المستوى الثاني الطفل بيمشي ولكن بيحتاج نوعا ما شويه مساعده، يا اما ببقى ماسكه وهو طالع السلم، بينما بيسند على السلم وهو طالع، بنقدر نلبسه مثلا اورثوزس او بريس او بنسميها كبيره، الطفل يتحرك بيها بتساعده شويه على ان الحركه تبقى طبيعيه. ده المستوى الثاني. المستوى الثالث بيمشي ولكن بمساعده، يا اما بقى لابس حاجه، يا اما ماسك عكاز، يا اما ماسك مشايه. الكلام ده اللي بنسميه المستوى الثالث، وده برده يقدر يعيش حياه طبيعيه ويخرج للمجتمع ويعيش ويشتغل حياه تامه معتمد على نفسه تماما. ودول الثلاث مستويات اللي بنسميهم كوميونتي. الولد بيتحرك في المجتمع او بيقدر يخدم المجتمع او بيقدر يعيش حياته في المجتمع عادي تماما بدون اي مشاكل او بدون اي اعاقات. الحقيقه المستوى الرابع والمستوى الخامس هم اللي فيهم مشاكل، ودولت اللي بيبقى فيهم الطفل محتاج رعايه زياده شويه. في المستوى الرابع الطفل ممكن يبقى قاعد على كرسي متحرك. في المستوى الخامس الطفل عاده بيكون نايم في السرير واحنا اللي بنعمل له كل الكير بتاعه، احنا اللي بنعمل كل حاجه، احنا اللي بننيمه واحنا اللي بنقلبه واحنا اللي بناكله واحنا اللي بنشربه. وده عاده بيبقى في المستشفى في معظم الوقت، او بيجي لنا المستشفى كل فتره للمتابعه عشان نتابع الوظائف بتاعه القلب بتاعته، علشان نتابع الوظائف بتاعه الرئه بتاعته، وده اللي بيحتاج مننا يعني نوعا ما مجهود شويه. والنوع الرابع والنوع الخامس دول اللي ما بنقدرش نقول انهم نقدر نطلعهم للمجتمع او يشتغل. يمكن النوع الرابع فيه كلام، النوع الخامس ده طبعا ما بيقدرش يشتغل لانه ما يقدرش يتفاعل، ما يقدرش يتحرك كويس ومش قادر يخدم نفسه بنفسه. فالنوعين الرابع والخامس في التقسيمه ديت هي من الحاجات اللي احنا بنقلق منها، ودي اللي يمكن بيحتاج مننا خدمه طبيه اعلى كدكاتره. يهمنا نقول ان علاج ضمور مراكز الحركه في المخ مش دكتور واحد. علاج مراكز نمو الحركه في المخ او اللي بنسميها الكهرباء الزياده او اللي بنسميها شد العضلات، في الحقيقه بره ليها مستشفيات كامله نيورو بيدياتريكس بتعالج الكهرباء او بتعالج النمو الحركي والعصبي للاطفال. لضيق ذات اليد في الدول العربيه، ولان ده للاسف الكير عندنا مش موجود، الاهل لازم يبقوا عارفين انهم لازم يتابعوا مع دكاتره معينين. اولا عظام اطفال، لانه بيشخص وبيتابع الحاله، ولو قدر الله لو العظمه طولت، هنفترض ان العظمه بتطول بمقدار 10 سم كل سنه، والوتر طول بمقدار 8 سم، يبقى الوتر ده قصير، يبقى انا محتاج اعمل له مط. المط ده بيتم عن طريق العلاج الطبيعي في معظم الاحيان. لو قدر العلاج الطبيعي يوصل لي المط من 8 سم ل 10 سم يبقى الموضوع انتهى، وعلى الدكتور بتاع الاطفال انه يتابع. لو لا قدر الله الكلام ده ما حصلش، الدكتور بتاع العظم بيتدخل. او لو العلاج الطبيعي كان الفرق جامد جدا بين طول العظمه وطول الوتر، بيبتدي الدكتور يتدخل بعمليات جراحيه لتطويل الاوتار. وعشان كده بتاع عظام الاطفال هو المايسترو، وهو اللي بيتابع وهو اللي بيقرر التدخل من عدمه. يعني هو بيبعت لبتاع العلاج الطبيعي وبياخد رايه في الكلام وبيشوف هيقدر يعمل له ايه، وفي الاخر هو اللي بياخد القرار ان كان هيتدخل ولا لا. ده بالنسبه لمتابعه الاطفال دول. الحقيقه في حاجه كمان عايز اقولها، ان اللي بيتابع الاطفال دول او بيديهم فيتامينات للمخ وبيديهم فيتامينات لنمو القشره المخيه اللي احنا قلنا اصلا ان هي سبب المشكله، هم اطفال اعصاب مش المخ والاعصاب، وده خطا شائع جدا. استاذ حسين الله يكرمك ويبارك فيك، عنده 2 سنين وما وقفش، ما عندناش مشكله، بس لازم نكشف. بعض الاطفال بيبقى هو متاخر لانه مكسل، بس لازم نكشف علشان نشوف ان كان عندنا مشاكل فعلا ولا لا. اللي بيكشف الكلام ده او اللي بيعرف الكلام ده المفروض دكتور عظام اطفال متخصص او حد كبير. يبقى احنا كده جاوبنا على سؤال حضرتك، وده برده احنا لسه قايلينه من شويه. احنا قلنا ان احنا
بنتابع الطفل وبنتابع العلامات الحيويه بتاعته. قلنا ان اللي بيتابع الاطفال دول للاسف مش دكتور واحد، هم اكتر من دكتور، ولكن برقابه وباشراف دكتور عذاب الاطفال. هيبقى فيه علاج طبيعي، احيانا مستمر، احيانا متقطع، احيانا يمكن مره في العمر، واحيانا بيفضل معانا لغايه 12 سنه، ده على حسب الحاله وعلى حسب الدرجه. ده ما بيعرفوش وما بيقولوش غير دكتور الاطفال او دكتور عذاب الاطفال اللي هو المفروض بيتابع. طيب احنا بندي فيتامينات زي ما اتفقنا لنمو القشره المخيه في المخ، اللي هي اصلا اساس المشكله. يا جماعه اللي بيعمل الكلام ده مش دكتور المخ واعصاب، اللي بيعمل الكلام ده دكتور اعصاب اطفال، وفي فرق جامد جدا. دول دكاتره اطفال ولكن متخصصين في الاعصاب، وده كاتيجوري زي بالظبط عظام الاطفال، هم مش دكاتره اطفال عاديين، دول دكاتره اطفال اعصاب، وفي منهم كتير جدا في مصر، وفي منهم كتير جدا اعتقد في العالم العربي، وانا شفت منهم كتير قوي من الاردن، وشفت كتير قوي الحمد لله في دول كتير من دول الخليج، فبفضل الله الكلام ده موجود. يبقى احنا عرفنا ان اللي بيعالج الطفل ده مش دكتور واحد. صحيح دكتور العظم بتاع الاطفال هو اللي بياخد القرار وهو اللي بيقول العلاج هيمشي ازاي وكان الطفل هيحتاج عمليه ولا لا، ولكن لازم نبقى فاهمين ان علاج الاطفال دول بيبقى عن طريق دكتور العظام ودكتور الاطفال الاعصاب ودكتور العلاج الطبيعي، الثلاثه بيتابعوا مع بعض باذنك يا رب. ادي العلاج بتاعه، ودولت ليهم مستشفيات بره زي ما قلنا، ولكن في مصر احنا بنلف عليهم، او في الدول العربيه هو بيلف على الدكاتره للاسف، ويا رب ان شاء الله يكون كله على نفس المستوى او قدر المسؤوليه. عرفنا التقسيمه، عرفنا ممكن يجي ازاي، عرفنا صوره بيبقى شكلها ايه. هنزل كمان البوست اللي انا نزلته النهارده كان فيه اطفال مصابين، حاجات في الرجلين وحاجات في الايدين وحاجات بيبين لكم درجه المرض، وان هو ممكن يكون حاجات بسيطه جدا، ممكن يكون حاجه جامده جدا تخلي الطفل ما يعرفش يستخدم ايديه، وتبقى ايديه مزمومه ما يقدرش حتى يفتح صوابعه، ولما يفتحها بيفتحها له بجامد جدا وبتبقى معكساني. في صور مليون صوره للمرض، من اول اصابه طرف واحد لغايه اصابه الاطراف الاربعه، من طفل بيتحرك يمشي لغايه طفل راقد على السرير. الكيرف او السكيل بتاعنا او الفروق رهيبه جدا، من طفل ممكن يعيش في المجتمع ويخدم نفسه بنفسه ويتعامل ويشتغل ويتجوز ويخلف طبيعي تماما، لطفل هعتمد عليه او هيعتمد عليا تماما في حياته كلها اللي جايه. طبعا الفرق هيبقى كبير جدا، ولازم كل واحد من دول يتفصل له برنامج خاص للعلاج بتاعه، من اول الدواء بتاعه لغايه العلاج الطبيعي هياخده شكله ايه، لا قدر الله عمليات هيبقى شكلها ايه. كل الكلام ده لازم يتحط في الحسبان، ولازم الاهل يبقوا فاهمينه كويس قوي. ولازم نفهمهم ان المتابعه في الحالات دي مهمه جدا، مش معنى ان الدكتور عمل له عمليه وان هو مثلا كان عنده وتر قصير وطولناه، الوتر لما طول يبقى كده الموضوع انتهى. لا، انا لو ما عملتلوش علاج طبيعي ما حصلش حاجه، هيرجع الوتر يقصر تاني. لو ما اديتوش الدواء اللي بيرخي العضله شويه ويخلي نمو القشره المخيه تتحسن شويه، برده الوتر يرجع يقصر تاني. طب هو الوتر ممكن يرجع يقصر وارجع اعمله تاني؟ طبعا، مره واثنين وثلاثه واربعه لو ما خدناش بالنا، ولو الدكتور ما طولوش صح، ولو ما عملناهوش كويس. فالكلام ارجوكم محتاج متابعه ومحتاج اهتمام، ودي مش حاله بتاخد دواء بتخف بعد اسبوعين، دي حاله بتحتاج متابعه لغايه ما يحصل سكيليتال ماتيوريتي، او لغايه ما يوصل لتمام نمو العظام، ودي حاجه مهمه قوي لازم الاهل كلهم يبقوا فاهمينها، وكل الناس تبقى متابعه الكلام ده، تبقى فاهمه الكلام ده. حتى لو حاله بسيطه احنا يهمنا انه على مدار نمو الطفل وعلى مدار حياته باذن الله ما يتعرضش لجراحات كتيره، وما يتعرضش لاذى كتير، وما يروحش لدكاتره كتير عشان ما يكرهش الاهل وما يكرهش الدكتور بتاعه. ده بالنسبه للتقسيمه بتاعتنا. طيب احنا بنفحصه طبعا، بنفحصه الكشف الطبي اهم حاجه. فحد بيقول لي طيب انا ابني عنده كذا وعنده شد في الاوتار، طب ما هو انا لازم اشوفه، ما ينفعش ان انا اوصف لك علاج من غير ما اشوف الطفل، ما ينفعش ان انا اقول ان كان عنده تيبس في العضله ولا عنده شد في الاعصاب ولا عنده ضمور في القشره المخيه ولا عنده لا قدر الله مفصل مرتخي او مفصل مخلوع من غير الكشف الطبي. فالكشف الطبي هو رقم واحد، لازم نكشف عليه، لازم نشوف ردود الافعال او الريفلكسز او رد الفعل بتاع الطفل، وعندنا حاجات بتبقى بدائيه موجوده في بعض الاطفال، وعندنا حاجات بتختفي بعد شويه، وده بالنسبه لنا بيشخص لنا المرض برضه، فلازم الكشف الطبي الدقيق. يبقى واحد بنكشف عليه. اتنين، في عندنا حاجات اسمها جيت لاب، اللي هو ان احنا نخلي الطفل يمشي معامل المشي، ودي موجوده الحمد لله في مصر، بدات تبقى موجوده وعندنا بفضل الله كتير. فالجيت لاب برده من الحاجات الكويسه اللي بتشخص لي هل الشد العصبي ده يحتاج لتدخل ولا لا، ولو الولد محتاج عمليه انهي عضله اللي هنطولها، لان عندنا ربنا خالق كذا عضله بتحرك مفصل واحد، فالعضله اللي هتحتاج التطويل دي شكلها ايه واتحسنت ولا لا، طب انا عملت عمليه الطفل استفاد ولا ما استفادش، كل الكلام ده بنعرفه عن طريق الجيت لاب. الموضوع مش سهل، مش موضوع ان انا ادخل اعمل عمليه وخلاص، الموضوع ان الطفل باذن الله يستفيد، وان مشيته تتحسن، وانه في المجتمع يبقى فاعل اكتر، وانه يقدر يخدم نفسه بنفسه. ده الامل بتاعنا، الامبيوليشن او المشي. يعني المشي بالنسبه لنا في الاطفال دول هو الهدف الاسمى. هيمشي زي دكتور؟ لا، مش لازم يمشي زيك، مش لازم يبقى تيبيكال او كوبي من الاب او الام، المشيه بتاعتهم بتختلف، ولكن المهم انه يمشي، المهم انه يخدم نفسه بنفسه، المهم انه يبقى فرد فاعل في المجتمع. ده الهدف بتاعنا، ولازم نبقى فاهمين ده. احنا مش بندور على شكل، احنا بندور على الوظيفه. يبقى الوظيفه بتاعتنا ان الطفل يقوم يمشي ويخدم نفسه بنفسه، لازم ده يبقى مفهوم ومعروف للناس كلها. ولو حققنا ده يبقى احنا حققنا كتير، ولازم نحافظ عليه لغايه ما باذن الله هو يقدر يعتمد على نفسه لغايه ما يكبر ان شاء الله. يبقى احنا عرفنا ازاي نفحصه، ازاي الدكتور لازم يشوفه، بيعمل له شويه فحوصات، بيعمل له شويه يعني فحوصات خاصه وشويه اختبارات يقدر يعرف منها ايه العضله القصيره، في قصر عضلات ولا لا، في حد محتاج تدخلات جراحيه ولا لا، ده كله بيبقى تبع الدكتور، ويقدر الدكتور بتاع عظام الاطفال المتخصص يفتينا في ده. وفي على فكره تخصصات جوه التخصص، يعني في ناس بتشتغل بس على الاوتار بتاعه الايد، وفي ناس بتشتغل على الايد والكتف والكوع، في ناس بتشتغل على الطرف السفلي،
ده ما يهمناش، ولكن يهمنا ان دكاتره عظام الاطفال هيقدر يشخص ابنك عنده ايه، محتاج ولا لا، وكلهم على نفس القدر باذن الله من المسؤوليه، وكلهم باذن الله على نفس القدر من العلم ان شاء الله. طيب عرفنا ازاي بنفحصه. طيب هو هيمشي ولا لا؟ السؤال الاهم والاخطر في الحلقه بتاعتنا بتاعت النهارده. طفل جاي لي النهارده عنده تقريبا سنه، وباباه عارف ان عنده ضمور في مراكز الحركه، مامته متاكده، وكذا حد قال له نفس الكلام، الولد اتاخر في القعاد، اتاخر في المشي، وجاي يسالني طب يا دكتور انا في ناس قالت لي انه مش هيمشي، انا في ناس قالت لي انه هيفضل معتمد عليه طول عمره، الولد ده هيمشي ولا مش هيمشي؟ الحقيقه احنا بنقدر من شويه علامات بسيطه كده هنتفق عليها دلوقتي نقدر نعرف خطوط عريضه للطفل هيمشي ولا لا. يعني لو قلنا مثلا ان في بعض الريفلكسز او بعض ردود الافعال اللي بنعملها، الاختبارات اللي بنعملها بالمطرقه بتاعتنا لبعض المفاصل، او بعض الاختبارات اللي بنعملها للطفل ان احنا نشيله مثلا ونفحصه باوضاع معينه، في حاجات بتبقى موجوده من الطفل وهو مولود وبتختفي في خلال ال6 شهور او السنه الاولانيه. لو الدكتور لقى ان هي موجوده بيعرف ان الطفل ده عاده متاخر شويه، وان عاده الطفل ده بيبقى ده من العلامات اللي مش كويسه، ان الاصابه عنده بتبقى عاليه شويه. الحاجه الثانيه هنقول مثلا ان الطفل جه لغايه سن مثلا 18 شهر، يعني تقريبا سنه ونص ولسه الطفل مش عارف يصلب راسه. يعني احنا قلنا انه بيصلب راسه تقريبا عند 3 شهور، يعني من 3 ل6 شهور لازم يكون بدا يصلب راسه. بشيله بيبتدي يهم معايا او بيشيل معايا راسه. طيب انا قعدت لغايه 18 شهر يعني سنه ونص بشيل الولد راسه بترجع لورا، مش عارف يتحكم في راسه، اول ما اشيله راسه بتتقلب لورا. اللي بشيله عند 18 شهر راسه بتتقلب لورا دي علامه مش كويسه، يبقى دي العلامه الثانيه. العلامه الثالثه قعدنا لسنتين وابني ما قعدش، برضه علامه مش كويسه، يبقى برضه في الحاله دي لازم الدكتور يشوفه في ساعتها. يبقى انا العلامات اللي احنا قلنا عليها علامات النمو، انه يصلب راسه عند من 3 ل6 شهور بحد اقصى تقريبا، انه يقعد من 6 ل 9 تقريبا، انه يمشي انه يقف من 9 ل 12 تقريبا، وانه يمشي تقريبا عند سن السنه او يمكن اكتر منها بحاجه بسيطه. اتاخر زي الاخ الفاضل اللي قال من شويه عند سن سنتين، لا هبتدي افكر، مش لازم يكون في مشكله، ممكن يكون الطفل الاول هو مكسل، بس على الاقل الاحتياط واجب والوقايه خير من العلاج، نكشف ونطمن مش هنخسر حاجه، انما لو سيبناه هنخسر كتير. يبقى احنا عرفنا ايه العلامات اللي بتقول ان ابني ممكن يمشي او ما يمشيش. الخطر انه ما يصلبش راسه مثلا عند 18 شهر، الخطر انه ما يقعدش مثلا عند سن سنتين، دي من العلامات اللي بتبين لنا الاخطار، وممكن تقول للدكتور او تقول للاهل ان انا في عندي حاجه، لو سمحت دور او لو سمحت ابتدي اسعى في ان ابنك يمشي في السكه الصح. او ان احنا واحنا بنغير له الشد جامد جدا، الطفل مش عارف افتح الرجلين عشان انضفه من تحت، الولد بيجي يقف رجليه بتلف على بعضيها، كل دي علامات بتبان في السنه الاولانيه او الثانيه بالكتير. لما باجي اوقفه بلاقي رجليه بتلف على بعضها، لما اجي اوقفه بلاقيه واقف على طراطيف صوابعه، كعبه ما بيلمسش الارض، كل دي علامات وقوف، كل دي علامات عند سن الوقوف تقريبا. الولد مشدد رجليه، اجي اتنيها له ما بيرضاش يخليني اتنيها، وبحس ان انا هكسر له العظمه. الولد تاني رجليه مقرفص على نفسه، وتاني صوابعه مزاممها جامد جدا مش عارف افرده، كل دي علامات بتقول ان انا عندي مشاكل، ولازم اكشف ولازم اعرف ان ابني عنده ضمور في مراكز الحركه في المخ. طيب احنا بنقول عندنا قاعده ذهبيه، وعندنا حاجه علامه فارقه في ضمور مراكز الحركه في المخ، او اللي احنا بنسميها الكهرباء الزياده او نقص الاكسجين عند الولاده، او المسميات الكتير. بنقول ان سن من 6 إلى 7 سنوات هو السن الحاكم والسن الفارق. يعني لو طلعنا بس بمعلومه ان اي طفل مش هيمشي او ما مشيش قبل سن 7 سنين مش هيمشي، يبقى احنا استفدنا من الحلقه دي. يعني ايه؟ يعني انا بحاول ان انا امشيه لازم قبل سن 7 سنين، يعني قبل سن 7 سنين باذن الله لو الدكتور ماشي كويس، ولو الحاله متوقع ان هي تمشي، لازم باذن الله يكون قبل سن 7 سنوات وصل للمشي. ماشي بجهاز، ماشي بدون جهاز، ماشي بجبيره، ماشي بدون جبيره، المهم انه يصل الى مرحله المشي قبل سن 7 سنوات. لو لا قدر الله وصلنا لسن 7 سنوات وما حصلش، يبقى احنا عارفين ان ابننا غالبا بنسبه مثلا 98 او 99% مش هيمشي. يبقى احنا العلامه الفارقه بالنسبه لنا للمشي في حالات ضمور مراكز الحركه في المخ هي سن ال7 سنوات. لو لا قدر الله الطفل ما مشيش قبل هذا السن، يبقى ابني للاسف مش هيمشي، وده يبقى التقسيمه بتاعت الدرجه الرابعه او الخامسه اللي احنا قلنا عليهم، وعاده بيحتاج يا كرسي متحرك يا بيحتاج انه يفضل راقد على ظهره معظم الوقت، وبنفصل له كراسي خاصه، لان احنا بنبقى عارفين ان الطفل ده مش هيمشي. طب انا هستنى لغايه 7 سنين؟ لا طبعا، انا هبتدي اعالجه من الاول، والدكتور بيبقى عنده شويه علامات تقول له ده من انهي مجموعه، هيمشي ولا مش هيمشي، وهو هيفيدك. اساله هيقول لك هيمشي ولا مش هيمشي. بس حرام ان انا اعمل عمليه لطفل مش هيمشي، الا اذا كانت لا قدر الله فيها الم او بمنع ضرر او بحسن اداء وظيفي. حرام ان انا اعمل له حاجه تاذيه، يعني انا ما بعملش الكلام ده، وعاده ما بنتدخلش تدخلات جراحيه برضه في الحالات ديت الا عند سن مثلا 6 او 7 سنوات. طيب احنا الحالات اللي بنعمل لها عمليات بنعمل لها بدري ليه؟ لو لا قدر الله مفصل هيتخلع، لا قدر الله مفصل هيطلع من مكانه، لا قدر الله الرجل بتلف على بعضها والعلاج الطبيعي مش عارف يعمل وجاب اخره ومش قادر يحسن، ساعتها الدكتور بيتدخل بدري شويه. انما العادي او الغالب ان احنا بندخل تقريبا عند سن 6 سنين في الحالات اللي زي دي. يبقى التدخل الجراحي عاده بيبقى عند سن 6 سنوات، ودي معلومه هندخل لها تاني بالتفصيل.
طيب يبقى احنا قلنا امتى اتوقع ان ابني هيمشي وامتى اتوقع ان ابني مش هيمشي، وقلنا ايه العلامات الكويسه وايه العلامات الوحشه. لو بدا العلامات الحيويه بتاعتي متاخره 3 شهور 6 شهور عن الطبيعي، ده علامه كويسه جدا، يبقى الولد باذن الله هيمشي. وكل الاطفال اللي عندهم اصابه في نص الجسم بس دول بيمشوا بنسبه 100%. يعني احنا هنفترض ان الشد العصبي عند ابني في الناحيه اليمين بس، والناحيه الشمال طبيعيه تماما بتتحرك والعضلات بتتحرك وبتتفرد وبتتنى دراعه كويس قوي، وانما الشد عنده في الناحيه اليمين بس، وهتلاقيه دايما شادد زامم دراعه كده وواقف على طراطيف رجله اليمه اليمين، والشمال سليمه تماما بتتحرك وبتتفرد وبتتنى، دول بيمشوا بنسبه 100%. دول ما فيش فيهم كلام، هيمشي، ده من العلامات الكويسه، دول كلهم بيمشوا. اللي انا بقول هيمشي ولا مش هيمشي، او انا قلقان انه هيمشي ولا لا، الطفل اللي عنده الجسم كله مصاب ودرجه الاصابه في الطرفين السفليين مثلا اعلى او الطرفين العلويين اعلى او دول اللي الدكتور بيقدر يحدد لك فيهم بدري الولد هيمشي ولا لا، وهو ماشي في انهي اتجاه وتقسيمته ايه. اتفقنا؟ يبقى احنا عرفنا مين هيمشي ومين مش هيمشي. طيب الحياه بتبقى طبيعيه، الحقيقه بنسبه كبيره الحياه بتبقى طبيعيه. يعني هنقول ان في المستوى الاول والثاني والثالث اللي هو اللي بيخدم نفسه وبيخرج للمجتمع وبيعيش حياه طبيعيه، السرفايفل ريت او نسبه الحياه بتبقى طبيعيه، والعمر بتاعه بيبقى تقريبا مماثل للعمر الطبيعي. يعني بنقول انهم بيعيشوا حياه طبيعيه بنسبه 90%، والعمر الافتراضي بتاعه يعني هو بيعيش تقريبا حياه كامله زيه زي البني ادم العادي، بيوصل ل 60 سنه و70 سنه عادي. عندنا الكلام ده موجود لنسبه 80 او 90% في الثلاث مراحل الاولانيه. بالنسبه للمرحلتين الاخرين الحقيقه لا، بالنسبه للمرحله الرابعه او الخامسه بنبقى متوقعين في مشاكل اعلى، والسرفايفل ريت او نسبه النجاه او فرص نجاته او يمكن الافتراض او العلم، طبعا الاعمار بيد الله، ولكن الافتراض او العلم انه هيعيش حياه طبيعيه او هيعيش لغايه اللايف سبان او الحياه الطبيعيه بتاعتنا لسن 60 او 70، في الحقيقه ما بيبقاش كده، لان بيحصل من الرقده امراض كتيره، وبيحصل من الرقده مشاكل كتيره ممكن تؤدي الى مشاكل في الرئه، وممكن تؤدي الى مشاكل لا قدر الله في القلب، في التغذيه، في عدم انه مش قادر يتكلم، انه مش قادر يستخدم عضلات البلع، حاجات كتيره بتحصل مشاكل. وعاده المستوى الخامس ده للاسف ممكن يموت في مراحل الشباب. فاحنا كده بيبقى عرفنا المستوى الرابع والخامس بيحتاجوا رعايه طبيه مكثفه، ودولت اللايف سبان او بنقدر نقول العمر بالنسبه لهم بيبقى نوعا ما اقل شويه من الطبيعي. والسرفايفل ريت او بنقدر نقول ان نسب العمر الافتراضي بالنسبه للحالات بتاعه ضمور مراكز الحركه في المخ بتصل الى 80% في بعض الحالات، وفي بعض البلاد اللي هي المتقدمه بيوصل ل 90 و 95%، على حسب الخدمه الطبيه المتقدمه ليهم شكلها ايه، ودرجه الرعايه الطبيه والكفاءه بتاعه الدكاتره والعلاج الطبيعي والكلام ده. يبقى احنا قلنا هيمشي ولا مش هيمشي، قلنا ايه الانواع اللي احنا هنتكلم عليها، قلنا التشخيص بنعرفه ازاي، قلنا التعريف هو ايه، قلنا ضمور مراكز الحركه ده بيتحسن امتى، قلنا العلامه الفاصله بتاعتنا هي سن ال7 سنين، لو ما مشيش عند 7 سنين يبقى مش هيمشي. كل دي معلومات لازم الاهل يعرفوها، ما يجيليش حد عند 12 سنه يقول لي يا دكتور اعمل لي عمليه عشان ابني يمشي، مستحيل. لو ما مشيش عند 7 سنين مش هيمشي، لان احنا خلاص وصلنا لنمو المخ عند قصه 4 سنين، ويبقى في فرصه للتحول. صحيح الاصابه بتبقى عند سن 4 سنين، ولكن في فرصه لنمو العظام، وفي فرصه للتنور ونمو الجهاز الحركي انه يبتدي يتحسن، ولكن استحاله انه بعد سن 7 سنين الطفل ده لو ما كانش بيمشي يمشي. ودي معلومه مهمه جدا، ما نحاولش نعمل عمليات بعد 7 سنين الا ان احنا نحسن الم او نقلل الالم، مش بنعمل عمليه بعد 7 سنين عشان الطفل يمشي. دي معلومه مهمه جدا الاهل لازم يبقوا عارفينها. طيب العلاج بتاعنا الحقيقه متشعب جدا وكبير جدا. انا هقول نقط عريضه مهمه للاهل والناس كلها تبقى فاهماها. يا جماعه علاج ضمور مراكز الحركه في المخ مش دكتور واحد زي ما قلنا. علاج ضمور مراكز الحركه في المخ او الكهرباء الزياده او نقص الاكسجين عند الولاده دكتور عظام اطفال كويس يقول لنا الخطوط العريضه اللي هنمشي عليها. دكتور علاج طبيعي لما دكتور عظام الاطفال يوجهك ليه ولازم تستمر معاه بالدرجه اللي يقول لك عليها لغايه ما يقول لك ما تعملش او وقف شويه او استريح وبعدين نرجع نكمل تاني. دكتور اعصاب اطفال يدينا شويه ادويه عشان نمو القشره المخيه عند الاطفال، وعشان باذن الله يبقى عندنا فرصه للتحسن طول ما القشره المخيه لسه ما اكتملش نموها اللي هو 4 أو 6 سنوات الاولانيين. دول اللي بيعالجوا الولد. طيب العلاج بيبقى ايه؟ العلاج ممكن يكون ملاحظه، الطفل عنده نسبه الاصابه طفيفه جدا، يعني هو اتاخر سنه وجالي وانا لاحظت وقلت لهم وعرفتهم ان الولد طبيعي تماما، الاصابه طفيفه تماما، وده المستوى الاول، والولد الاصابه عنده بسيطه، انا كل 6 شهور هبص عليه مره، انا مطمن ان هو كويس. طب انا ليه ببص عليه كل 6 شهور؟ لان ممكن الشد العصبي يزيد، ولان انا في الحالات اللي زي دي ببقى قلقان على حاجتين اتنين. في نقطتين مهمين جدا لضمور مراكز الحركه في المخ، واخطر حاجتين بيحصلوا. واحد مفصل الحوض، وده اللي دايما بيبقى في خطر انه ممكن لا قدر الله يتخلع او يرتخي، فاحنا بنحب ان احنا دايما نبص عليه. طيب بنبص عليه كل قد ايه؟ كل 6 شهور. مستحيل يكون طبيعي النهارده ويتخلع في خلال 6 شهور او في مده اقصر من 3 شهور. فانا كل 6 شهور بفحصه لو في عندي مشاكل، وبعمل اشعه لو انا حاسس ان انا محتاج اعمل اشعه. يبقى انا بفحص الطفل ده حتى لو نموه طبيعي كل 6 شهور لغايه ما نصل لتمام النمو او لاكتمال نمو العظام. طيب احنا بنتابعه كل 6 شهور. طيب خلاص ادي الموضوع الاولاني لو متابعه بس. طيب اكتر من كده شويه طفل محتاج علاج طبيعي. الوتر بيطول ولكن مش بنفس قدر طول العظام، فمحتاجين ان احنا نمط الوتر ده عشان يبقى طول الوتر زي طول العظمه، عشان الحياه بتاعته تبقى طبيعيه والمشيه بتاعته تبقى طبيعيه. ولو الوتر ده مثلا في الكعب يلمس الارض. ده المستوى الثاني من العلاج. يبقى العلاج الطبيعي جزء اصيل من علاج الحالات ضمور مراكز الحركه في المخ. والحقيقه لو دكتور العلاج الطبيعي مش فاهم ودكتور العلاج الطبيعي مش عارف احنا بنعمل ايه، بيبوظ العمليه وبيبوظ الحاله وما بيكملش. ولكن للاسف ده بيحصل كتير لو الناس راحت لحد مش فاهم او مش متخصص.
ولكن طبعا احنا عندنا ناس متميزه، وعندنا ناس يعني اكتر من ممتازه في العلاج الطبيعي، وعندنا ناس على اعلى مستوى في مصر الحمد لله بيطلعوا يعلموا الناس بره في اوروبا وفي امريكا يعملوا ايه ويعملوا ايه وازاي. فمراكز العلاج الطبيعي من رحمه ربنا بقت كتيره جدا وبقت متميزه جدا. فارجوكم بنشوف حد كويس ولازم ناخد راي الدكتور اللي انت متابع معاه، هل الشخص ده امين وكويس ولا لا، لان هو في الاخر هيقع اللوم على دكتور عظام الاطفال لو ما اختارش حد كويس، لان هو لازم ده بيكمل الشغل، ده احيانا بيكون هو الشغل في حد ذاته. يبقى اتفقنا العلاج الطبيعي بيكون جزء مهم من الموضوع. طيب عندنا ايه تاني؟ عندنا جباير بنلبسهم بعض الحاجات تساعد شويه انه الولد وهو نايم التون بتاع العضله او الشد اللي في العضله يرتخي شويه. بنلبسه حاجه تحافظ على المشط بتاعه ما ينزلش لتحت، بنلبسه حاجه في ايده عشان المشط ما ينتناش لتحت. بعض الجباير للايدين وللرجلين بتساعد على تحسين الاداء الوظيفي، ويمكن بتساعد كمان بتاع العلاج الطبيعي انه يعلم الولد ازاي يمسك وازاي يسيب وازاي يتحرك وازاي يقف. كل الكلام ده من طرق العلاج. طيب عندنا حاجات تانية؟ طبعا عندنا حاجات تانية، عندنا ادويه، عندنا حاجات بترخي العضله شويه وبترخي التنشن او الشد العصبي وبتساعد بتاع العلاج الطبيعي انه يشتغل، ودي منها حاجات بتتاخد عن طريق الفم، وفي حاجات بتحقن في العمود الفقري. موجود هذا الكلام وموجود بفضل الله في مصر هذا الكلام. طيب غير الادويه عندنا حاجه تانية طبعا، عندنا العمليات. بعض الحالات بتحتاج تدخلات جراحيه، وزي ما قلنا التدخل الجراحي في الحالات بتاعه ضمور مراكز الحركه في المخ يستحسن انه يحصل عند سن 6 سنين او 7 سنين، الا اذا كان عندي مشكله كبيره بتاع العلاج الطبيعي مش عارف يحلها، الكعب ما بيلمس الارض، الولد رجليه بتلف على بعضها ومش عارفين نحل الموضوع، مش عارف يستجيب للعلاج الطبيعي، مش عارف يستفيد من العلاج الطبيعي، بتاع العلاج الطبيعي حاسس انه مش قاعد، مش بيعمل، واقف في مكانه ما بيتقدمش لقدام. ساعتها بنضطر ان احنا نعمل شويه عمليات علشان نحسن الاداء الوظيفي للحركه ونساعد بتاع العلاج الطبيعي انه يؤدي الوظيفه الاحسن. ده امتى نتدخل؟ حسيت ان مفصل الحوض بيتخلع، حسيت انه بيرتخي، الولد بيصوت، المفصل بدا يتحرك من مكانه، بدا يطلع، بدا الزم بتاع العضله الضمه يبقى جامد شويه، برضه بنتدخل، ما بنسيبوش يتخلع وبعدين اقول لا ده انا هتدخل عند 6 سنين. ده قاعده مش مظبوطه. احنا بنقول انه في الغالب التدخل عند 6 سنين، ولكن بنتدخل مبكرا لو انا عندي مشاكل تعوق العلاج الطبيعي او عندي مشاكل بتعوق الحياه بتاعت الطفل او بتؤدي انه بيتالم كل يوم. ده لازم يكون في بالنا وفي حساباتنا جميعا. طيب يبقى عرفنا ان الميعاد الامثل 6 سنين او 7 سنين. طب انا هعمل عمليه. انا بشوف حالات كتير للاسف عامل عمليه تطويل وتر مثلا في الحوض من سنه، وعامل عمليه تطويل وتر في الركبه من سنتين، وعامل عمليه تطويل وتر في الكعب من 3 سنين. كل سنه تقريبا ولد بيزور المستشفى بيعمل عمليه بنسميها بيرث داي، يعني بنسميها البيرث داي سيرجري. ده غلط، وده الناس كلها قالت ان الكلام ده ما عادش بيتعمل. ارجوكوا ده ما يتعملش. مفيش حاجه اسمها ان انا كل سنه ادخل الطفل اعمل له حاجه. هعقده مني وهعقده من نفسه، هيخليه يكره نفسه، يكره العيشه، يكره المستشفى، يكره الدكتور، يكره الاب والام، ويكره العلاج، وما يستفدش وما يستجبش ويعكسك، ويمكن بالعكس ممكن يزود التون اعلى وما يستفدش الطفل. طب احنا بنعمل ايه؟ بنعمل حاجه اسمها سنجل ايفنت مالتيبل ليفل سيرجري، اللي هي ايه؟ عمليه واحده بنعمل فيها كل حاجه للطفل، وعشان كده اتفقنا انها يستحسن تتعمل عند سن 6 سنين. بنعمل ايه؟ بنشوف هو محتاج ايه مره واحده بس، مش كل سنه ادخله اعذبه واقعده في المستشفى واعمل له عمليه وادي له بنج والبسه اجهزه واعرضه لعلاج طبيعي. هيكرهني ومش هيستفيد، وعلى ما تكون دي طولة العضله الثانيه هتكون قصرت، لان العضلات عندنا بتعدي مفصل واثنين، فالعضله الواحده ممكن تكون مأثره على مفصلين اثنين، فانا على ما اعد الواحده بتكون الثانيه اتغيرت او الثانيه قصرت او الثانيه قلت. فارجوكم هي عمليه واحده، هي عمليه واحده، يعني هي عمليه واحده بعمل فيها كل حاجه، بصلح فيها كل حاجه. بنصلح فيها عضلات الحوض، وبنصلح فيها عضلات الركبه، وبنصلح فيها عضلات المفصل بتاع الكاحل، وبنخلي الكعب يلمس الارض، والرجلين بتبقى مفروده للاخر، والمفصل الحوض بيتفتح عشان نعرف نغيره ونعرف نقعده ونعرف نوقفه، ورجليه ما تلفش على بعضيها. عمليه واحده بس، ده مهم جدا نبقى فاهمينه. يبقى السنجل ايفنت مالتيبل ليفل سيرجري هو الجراحه المثلى، وبتبقى عمليه واحده بيعملها حد متخصص بيكون فاهم هو بيعمل ايه، لانه بيعالج مش مشكله واحده، هو بيعمل ممكن اكتر من عمليه. ممكن يعمل عمليه في الحوض بس، ممكن يعمل عمليه في الحوض والكعب بس، ممكن يعمل عمليه في الحوض والركبه بس، ممكن يعمل الركبه والكعب بس، ولكن ارجوكم هي عمليه واحده بس. يبقى عمليه ضمور مراكز الحركه في المخ هي عمليه واحده تتم تقريبا عند سن 6 او 7 سنوات، ده الطريقه المثلى، الا اذا كان عندي مشاكل في مفصل الحوض انه بيرتخي او لا قدر الله هيتخلع، بنتدخل بدري شويه، او بتاع العلاج الطبيعي مش عارف يعمل علاج طبيعي ومش قادر يحسن الاداء الوظيفي بالنسبه للطفل، حاسس ان عنده مشكله، مش قادر يطول العضله بالقدر الكافي، الولد بدا ياخد على وضع معين، العظم بدا ينمو في اتجاه غلط، ساعتها برضو بنضطر نتدخل بدري شويه. يبقى احنا اتكلمنا كده على العلاج بتاع الخطوط العريضه للعلاج، فهمنا بنعمل ايه، وفهمنا يعني ايه ضمور مراكز الحركه، وفهمنا انا ابتدي اقلق على ابني امتى، وفهمنا هيمشي ولا مش هيمشي، وفهمنا هعمل له ايه، متوقع الدكتور هيقول لك ايه. ارجوكم الكشف بدري، ارجوكم حد متخصص، ارجوكم ما نكسلش، ارجوكم كل ما تشخص الولد بدري وكل ما سمعنا الكلام كل ما الولد باذن الله خف. ارجوكم الالتزام بالعلاج الطبيعي لما الدكتور يقول، نلبس الجبيره لما الدكتور يقول، ندي الدواء لما الدكتور يقول، التغذيه الكويسه لما الدكتور يقول، لان هم برضو في الاول وفي الاخر بني ادمين واطفال محتاجين تغذيه كويسه.
لان نمو العضله يحتاج برضو الى كالسيوم، مش بس اللي عنده لين عظام هو اللي محتاج كالسيوم، الطفل الطبيعي محتاج كالسيوم، محتاج كالسيوم للمخ، محتاج كالسيوم لعضله القلب، محتاج كالسيوم للعضلات عشان تشتغل. فارجوكم الاطفال بتوعنا ان شاء الله عشان يبقوا كلهم اطفال اصحاء، وعشان باذن الله نوصل للنتيجه المثاليه، نفهم ان الدكتور مش دكتور واحد، احنا بنطبق احدث طرق العلم بامر الله عشان خدمه اطفالنا، وعشان باذن الله يعيشوا حياه طبيعيه، وعشان ينخرطوا في المجتمع ويبقوا اطفال ان شاء الله واشخاص ان شاء الله فاعلين. معظم الحالات دي تقدر تعيش، تقدر تخرج، تقدر تشتغل، تقدر تتعامل، تقدر تاكل، تقدر تشرب، تقدر تخدم نفسها بنفسها بنسبه من 70 ل 80% من الحالات. من رحمه ربنا الحالات دي بتتحسن، من رحمه ربنا العمليه بتحسن كتير قوي الاطفال دول، وبتخليهم باذن الله يتحسنوا بشكل رهيب، وبيبتدي يبقى فعلا مختلف تماما. العمليه بتتعمل زي ما قلنا عند سن تقريبا 6 سنوات، الا اذا دكتور العلاج الطبيعي فشل في انه يصل الى المرحله اللي هو عايزها، او لا قدر الله مش عارف يتدخل، فبالتالي نبتدي نساعده ان احنا بنعمل له حاجه معينه. عمليه واحده بس اللي بنعمل فيها كل حاجه اللي الطفل محتاجه، مش عمليه كل سنه، مش عمليه كل 6 شهور، مش عمليه وبنكررها كل شويه، عمليه واحده بس بنعمل فيها كل اللي احنا عايزينه. بنطول كل اوتار، بنخلي الرجلين تبقى مظبوطه، الركبه مفروده، الحوض مفتوح، الكعب بيلمس الارض، علشان الطفل يقدر يعمل علاج طبيعي، وعشان هو اللي بيمشي مشيته تتحسن. الغرض مش العمليه ذاتها، الغرض ان الولد يتحسن في الاداء، الغرض ان الولد اللي ماشي ورجليه ضم على بعضها وركبه بتخبط في بعضها ورجليه بتلف على بعضها، رجليه تبقى ماشيه مفتوحه. الغرض ان الولد اللي ماشي على طراطيف صوابعه وهو ماشي كعبه يلمس الارض. الغرض ان الولد اللي ماشي وبيقع كتير مشيته تبقى اكثر اتزانا. الغرض انه يبتدي يتحسن في الاداء الوظيفي بتاعه، يعرف يطلع السلم، يعرف يبتدي يمشي مسافات اطول، يعرف يقف احسن، يعرف يقف ومش مسنود، يعرف يستغني عن الجباير بتاعته في مرحله ما. يبقى علاج ضمور مراكز الحركه في المخ علاج طويل شويه، بنطلب من الاهل الصبر، وبنطلب من الاهل سمعان الكلام، وبنطلب منهم الالتزام بالعلاج الطبيعي اللي هو بيعتبر في اجزاء كتيره من العلاج نص الدواء ويمكن اكتر في بعض الحالات. وبنطلب من اخواتنا بتوع العلاج الطبيعي انهم ينفذوا، انهم يلتزموا بالكلام. وطبعا هم الحمد لله كلهم بفضل الله على مستوى يعني الثقه وعلى مستوى الكفاءه اللي تسمح لهم ان هم يشخصوا، ويبقى عارف امتى بيتدخل، ويبقى عارف امتى الدكتور هيعمل عمليه، ويبقى عارف امتى يعمل عمليه، ويتابع العلاج الطبيعي قبلها ازاي، ويتابع العلاج الطبيعي بعدها ازاي، وقبل العمليه له شويه تمارين، وبعد العمليه له تمارين ثانيه خالص. الكلام ده كله بيتعمل. الجيت لاب او زي ما اتفقنا المعمل بتاع المشي بقى موجود في مصر الحمد لله، وده بيشخص كتير قوي وبيحسن حاجات كتير قوي بالنسبه للتدخلات الجراحيه، وبيقول لي العمليه المطلوبه ايه وانهي عضله اللي هشتغل عليها، والطفل استفاد ولا ما استفادش، نبقى حاطين ده في دماغنا. بعض الحالات بتحتاج ده، وبعض الحالات بتبقى واضحه ما بتحتاجش ده، عشان ما نكلفهمش، لان الكلفه برده بتاعت الحاجات دي في الدول العربيه بتبقى غاليه شويه. يبقى عرفنا ايه هو ضمور مراكز الحركه في المخ، عرفنا التشخيص بتاعه بيبتدي ازاي، عرفنا نقلق امتى، عرفنا مين هيمشي ومين مش هيمشي، عرفنا طرق علاجه، عرفنا اسبابه كامله من اول قبل الولاده لغايه الولاده لغايه بعد الولاده، ان ممكن طفل يحصل له هذا الكلام بعد الولاده، ممكن يتولد طبيعي ويبقى حياته طبيعيه وكان طبيعي في الرحم، وبعد الولاده حصل له هذا الكلام. عرفنا بنعالجه ازاي، عرفنا ايه المتوقع هيمشي ولا مش هيمشي، عرفنا ممكن عمره يبقى قد ايه، وكلهم بيعيشوا ولا لا قدر الله بيموتوا بدري او اتكلمنا عن الكلام ده، وقلنا ان السرفايفل ريت او نسب النجاه في الحالات اللي زي دي بتصل لتقريبا 80% و90% من الدول المتقدمه، عشان الرعايه الطبيه يمكن عندهم اعلى شويه من رحمه الله. عرفنا ان ابننا لازم يتابع لغايه تمام نمو العظام، مش معنى ان هو كان بيمشي او مش عارف يمشي وبعدين مع متابعه بدا يمشي بالعلاج الطبيعي او بالعمليه او بالدواء اتحسن وبدا يمشي، مش معنى انه مشي يبقى ده نهايه المطاف، لا، لازم نفضل نتابع على الاقل كل 6 شهور لغايه ما الدكتور يقول لك شكرا. وعاده ده بيتم عند تمام نمو العظام من 12 ل 16 سنه على حسب ما الدكتور يقول. فما نجيش نعمل عمليه وتبوظ على ان انت ما بتتابعش، ما نجيش نعمل عمليه وتقول انا وقفت العلاج الطبيعي عشان خلاص عملت العمليه. الكلام مش كده، الكلام محتاج متابعه، محتاج شويه صبر، ومحتاج شويه فهم واستيعاب من الاهل. يا رب اكون جاوبت على الاسئله اللي انتوا سالتوهاني في خلال الاسبوع اللي فات، لان ده كان الاكثر طلبا في خلال هذا الاسبوع من ناس في مصر ومن ناس من بره مصر. يا رب يكون قدمت معلومه طبيه سليمه بامر الله، وان شاء الله الناس تستفيد منها. في انتظار ان شاء الله اي اسئله، وفي انتظار باذن الله المتابعات، وانتظار ان شاء الله رايكم في الحلقه وطلباتكم باذن الله للحلقه بتاعه الاسبوع الجاي. ان شاء الله نحاول نفيدكم على قد ما نقدر، وان شاء الله نكون يا رب سبب في شفاء ولو واحد، ان شاء الله ده يتعب في ميزان حسناتنا جميعا، وربنا ان شاء الله ينفعنا بما علمنا ويعلمنا ما ينفعنا. وارجوكم نعمل شير للفيديو للناس اللي ممكن تبقى مهتمه، او للناس اللي ممكن يكون عندها اصابه، او لحضانات الاطفال، او للدكاتره بتوع الاطفال او الدكاتره بتوع النساء اللي بيتابعوا معانا الكلام، عشان يبقوا عارفين التشخيص بيمشي ازاي واحنا بنفكر ازاي، لان ممكن يكون في سوء تفاهم او عدم اتصال بين الدكاتره وبعضها، ده يؤدي ان المريض في النص يتوه او ما يبقاش عارف هو بيعالج مع مين، زي ما كانوا بيروحوا للدكاتره بتوع المخ والاعصاب علشان يعالجوا ضمور مراكز الحركه في المخ. اتفقنا ان الدكاتره اللي بتعالج هذا الكلام معانا هم دكاتره اعصاب الاطفال وليس المخ والاعصاب كما هو شائع في مصر على الاقل. اللي بيعالج الكلام ده معانا اعصاب الاطفال عشان يدوا ادويه زي ما اتفقنا عشان نمو القشره المخيه في المخ، وهم الحمد لله كتير جدا وتخصص موجود وفي اساتذه كتير ومحترمين. يا رب اكون اديتكم معلومه كويسه، ويا رب ان شاء الله يكون كان الشرح يكون بسيط. اتمنى ان شاء الله ان انا اشوفكم بالف خير، واتمنى ان اولادنا كلهم باذن الله يكونوا بخير وصحه.
شكرا جزيلا للمتابعه، وباذن الله نشوفكم الاسبوع الجاي على خير. كان معاكم دكتور محمد حسني اخوكم واستاذ واستشاري جراحه عظام الاطفال في كليه طب طنطا. شكرا جزيلا، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.